الناس قاع دير les cheese وكاع بالفريت وكاع نفس الخبز ونفس الفرماج بصح نتاعي هو المخير، علاه مانيش عارف، مكتوب. نخدم les cheese، احسن cheese ثاني ماشي cheese وخلاص، احسن cheese هو هنايا في الجزائر، ما كانش اللي خير منه، ما كانش الرسمي كاع بلي ما كانش. انا من جلفه، انا من جلفه جيت هنا خدام عادي كاع كايها الناس، بشوي بشوي درت الاسم، بيا نتعامل مع الناس مليح وما نهدرش معاهم، واللي عنده ياكل واللي ما عندوش ياكل. ثاني بشوي ذاك الناس كاع يقول لك نروح لجلول خير، اللي نروح لجلول خير ناكل عنده، مني نقصر معاهم مني ناكل عنده. كنتمنى نخدم مع la fac تاع دالي ابراهيم، وجونا ثاني، جونا من بوفاريك، من الجزائر، من كاع التين، كاع البليده complet جو. حنا صحاب، انا محمد، هذا يوسف، منصف، جينا من بليده، جينا باش ناكلو عند جلول. يبيع رخيص وبنين. خبز تاعو بنين. ويشبع مليح. الناس كاع دير les cheese وكاع بالفريت وكاع نفس الخبز ونفس الفرماج ونفس، بصح نتاعي هو المخير، علاه مانيش عارف، مكتوب. هنا اللي يكون هنايا الناس كاع تجي لعندو، معروف الماكلة تاعو اللي fraîche، كلش propre، البرجر تاعو فيه كاع واش تحبي يدير لك لداخل، c'est raisonnable، كاين les fromages، كاين bien sûr les frites، les salades، tout ce que vous demandez يعطيه لكم. خبزتي وش اللي نلعب بها؟ عقرني انا معلم ماني خدام عادي، شري هضره خبزتي ما نقدرش نسمع فيها. هاي دروب تاع جلول هذه.